السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نخصوه بالنسبه لي زيكواسيون. الفيديو الثاني هذا اللي خاص بالمستوى ديال الثالثه اعدادي تخوازيام اني كوليج. بالنسبه للناس ديال تخوازيام اني كوليج كما كتشوفوا بالنسبه لي زيكواسيون اللي غادي نخدموهم هما طالعين في الطابلو. دونك ديجا خدمنا لي زيكواسيون العاديين ديال اللي ما فيهمش الغاسين كاري، ولكن هذه الحصه هذه غادي نخصوها غادي نديرو بالنسبه لي زيكواسيون اللي فيهم الغاسين كاري. دونك بالنسبه ليكواسيون الاولى اشنو عندنا فيها موان 3 اكس بلس غاسين كاري ديال جوج ايكالا زيرو. دونك بالنسبه ليكواسيون كما درنا من قبل قلنا كنعزلو اكس بوحدو، خصنا نوصلو اننا نلقاو اكس، شحال كيساوي باش نقولوا اننا لقينا الحل ديال هاد ليكواسيون هذه. دونك هنا اشنو عندي هنايا؟ عندي موان 3 فوا اكس عندي بليس غاسين. دونك شكون الاولى اللي غادي نديها للطرف الاخر؟ بطبيعه الحال هي بليس غاسين 2. دونك موان 3 اكس غتعطينا ايكال هنا بليس غاسين 2 غادي نديها لهنا غادي تولي 0 موان غاسين 2 اللي هي موان غاسين كاري ديال 2. من بعد شنو غادي ندير باش يبقى ليا اكس بوحدو؟ بحال غادي نقسم هنا على موان 3، بمعنى هنا الملتيبليكاسيون ملي غادي ندي هاد موان 3 للطرف الاخر غادي تولي مقسوم عليها، تولي ديفيزيون. علاش؟ حيت هنا عندنا ملتيبليكاسيون. ولا بطريقه اخرى غادي نقسم هنا على موان 3 وحتى هنا غادي نقسم على موان 3. دونك شنو غادي تعطينا هنا؟ غتعطينا اكس ايكال موان غاسين كاري 2 sur moins 3. Donc x égale racine 2 sur 3. صافي هنا ما يمكنش ليا نزيد نسامبليفي كثر، ما يمكنش ليا نزيد نختزل. هنا الغاسين كاري 2 ماشي شي عدد اللي ممكن نزيد نبسطو كثر. دونك شنو غادي ندير؟ لا سوليسيون de l'équation ولا de cette équation est racine 2 sur 3. ولا حل بالنسبة للعربية، حل هذه المعادلة ولا المعادلة، حل المعادلة هو جذر مربع جوج على 3. هذه بالنسبة لليكواسيون الأولى. بالنسبة ندوزو دابا مباشرة لليكواسيون الثانية اللي تبعها. بالنسبة لليكواسيون الثانية شنو عندنا فيها؟ عندنا 3x plus racine carrée de 3 facteur 1 plus 2x égale à 0. دونك هنا قلنا اول حاجه خصنا نفكروا فيها هي كيفاش غادي نديرو نعزلوا لي زيكس بوحدهم. باش نعزل لي زيكس بوحدهم اشنو اللي كيمنعني هنا؟ كما درنا في الفيديو اللي قبل كيمنعوني لي بارونتيز. هاد الاقواس ما كيخليونيش انني نعزل اكس مع اكس. علاش كنعزل اكس مع اكس؟ باش اكس ما يبقاش معاود بزاف ديال المرات. دونك شنو غادي ندير في هذه الحاله دابا اللي عندنا هنا؟ باش نحيد لي بارونتيز بطبيعه الحال البارونتيز هنا قبل منهم غاسين كاري دو 3. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نديفلوبي هاد غاسين كاري دو 3 عليهم بجوج على كاع داكشي اللي اونتر بارونتيز. شنو غادي تعطينا؟ تعطينا هنا 3 اكس بلس غاسين 3 فوا 1 بلس غاسين 3 درنا غاسين 3 فوا 1 ضربنا هذا في هذا، دونك زائد غاسين 3 جذر مربع 3 مضروبه في جوج اكس فوا 2 اكس ايكال 0. من بعد دابا عاد غادي نعزل هاد لي تيرم هادو الحدود اللي فيهم اكس بوحدهم واللي نبغي نديهم للطرف الاخر. دونك هنا 3 اكس غادي نخليها كما هي. هادي غاسين 3 فوا 2 اكس هي 2 غاسين 3 فوا اكس بحال علاش؟ حيت الملتيبليكاسيون كوميتاتيف، الجداء تبادلي، الضرب تبادلي. نقدر نبدل لهم البلايص ومن الاحسن انني نبدا ديما بلي نومبر اللي ما فيهمش الغاسين كاري عاد لي نومبر اللي فيهم الغاسين كاري عاد لانكوني اكس ايكال. وهاد غاسين 3 فوا 1 هي غاسين 3 غادي نديها للطرف الاخر تولي موان غاسين 3. علاش؟ حيت عندنا لاديسيون، حيت عندنا الجمع. داكشي علاش دينا للطرف الاخر ولات موان. دابا حنا هنا اكس معاود لينا جوج ديال المرات، حنا قلنا كنعزلوا لي زيكس بوحدهم باش يولي معاود مره واحده. بمعنى دابا هنا باش يولي معاود مره واحده غادي نفاكتوريزي باكس، غادي نعمل باكس. الا جيت نعمل باكس اشنو غادي يبقى ليا هنا؟ تبقى ليا 3 بلس 2 غاسين كاري دو 3. صافي هو اكس كان معاود جوج المرات دابا ولا معاود غير مره واحده ايكال موان غاسين كاري دو 3. اتفقنا؟
دونك احنا عزلنا اكس ولا معاود مره واحده. هذا العدد هذا اللي مضروب في اكس، هذا النومبر غير اللي كاين هنا، هذا العدد الحقيقي، باش ما يبقاش ليا مع اكس، شنو بينه وبين اكس هنا؟ بيناتهم الضرب. حيت بيناتهم الضرب، باش ندي هذا للطرف الاخر غادي يولي قسمه، بمعنى بحال غادي نقسم هذا الشيء كامل على 3 زائد 2 جذر مربع 3، ونقسم هنا هذا الشيء كامل على 3 زائد 2 جذر مربع 3. الا قسمت هذا الشيء كامل على 3 زائد 2 جذر مربع 3 غتبقى لنا اكس كتساوي، وهنا غتبقى لنا ناقص جذر مربع 3 على 3 زائد 2 جذر مربع 3. صافي، دونك ها هو لقينا اكس شحال كيساوي، ولكن هاد لا فالور ديال اكس، هاد القيمه ديال اكس فيها لي غاسين كاري، واللي ما خاصش يكون عندنا هو الغاسين كاري، ما خصوش يكون في الدينوميناتور، ما خصوش يكون في المقام. هاد الجذر مربع ما خصوش يكون في المقام. باش ما يكونش هنا في المقام، شنو خصني ندير؟ خصني نجي دابا ونستعمل داكشي اللي كنا كنديرو في الدوره الاولى ديال ليكسبرسيون كونجوغي ولا المرافق. خصني نضرب في المرافق ديال هذا باش نحيد هذا الجذر المربع من المقام من هنا. دونك المرافق في هذه الحاله شنو هو؟ حيت عندنا هنا 3 زائد 2 جذر مربع 3، دونك ليكسبرسيون كونجوغي ديال هذه هي 3 ناقص 2 جذر مربع 3. دونك هذه غادي نضربها كامله فوا، نضربها كامله في 3 ناقص 2 جذر مربع 3، وتا هذه بطبيعه الحال حتى هي غادي نضربها في 3 ناقص 2 جذر مربع 3. صافي، ضربت في ليكسبرسيون كونجوغي. بطبيعه الحال الا ضربت المقام خصني نضرب حتى البسط باش نحيد داك الغاسين كار. دونك غادي تعطينا اكس ايكال، وغادي نحسب هذا. نقدر نديفلوبي، نقدر ما نديفلوبيش، نقدر نخليها بحال هكا. الا جيت هنا مثلا هنا دابا كتبان لي بلي موا غاسين 3 الا ضربتها في غاسين 3 تعطيني غاسين 3 او كاري، وغاسين 3 او كاري هي 3. دونك غادي تحيد لي الغاسين كاري. دونك نضرب مثلا الا جينا نديفلوبيو غتعطينا موا غاسين 3 فوا 3 اللي هي موان 3 غاسين 3 بلس. ولكن من الاحسن ما نبقاوش نديفلوبيو هذه، غير الا بان ليا بلي الا ديفلوبيتها تقدر تعاونني مثلا ولا تبسط اكثر. دونك هنا الموان في الموا تعطينا بلس غاسين 3 في غاسين 3 فوا 2 اللي هي 2 مضروبه في جذر مربع 3 في جذر مربع 3 اللي هي 3. علاش؟ حيت جذر مربع 3 في جذر مربع 3 هي جذر مربع 3 او كاري اللي هي 3. ديما الاو كاري كيمشي لنا مع الغاسين كاري مقسومه. هنا غادي تعطينا 3 او كاري اللي هي 9. علاش؟ حيت هذه ايدونتيتي غوماركال متطابقه الهامه الثالثه ا زائد بي في ا ناقص بي، هي ا او كاري اللي هي 3 او كاري موا، ها هي موا بي او كاري اللي هي 2 جذر 3 او كاري. 2 جذر 3 او كاري شنو هي 4. 2 او كاري هي 4 مضروبه في 3. ونحسب دابا اكس شحال غادي يعطينا. اكس غادي يعطينا هنا ناقص 3 جذر مربع 3 زائد 6، هنا 2 في 3 6 مقسومه هنا 4 في 3 12، 9 ناقص 12 هي ناقص 3. صافي، دونك اكس هنا في الاخر اكس شحال غادي يعطينا؟ اكس ايكال موان 3. هنا قبل واش نقدر نسامبليفي ولا لا؟ حيت عندي هنا موان 3 فوا غاسين 3، انا عندي 6 وانا عندي موان 3. دونك هذا ديفيزيبل باغ 3 قابل القسم على 3 هذا، وهذا قابل القسم على 3 وهذا قابل القسم على 3. دونك نقدر نختزل بثلاثه فيهم كاملين. اشنو غادي تبقى لينا؟ غتبقى لنا ناقص جذر مربع 3 زائد هنا هذه قسمتها دابا على 3 حيت 3 هذه بقات لي ناقص جذر مربع 3. هنا 6 الا قسمتها حتى هي على 3 غتعطينا 2. صافي، وهذه الا قسمتها على 3 غتعطينا ناقص 1. ناقص 1. صافي، اكس ايكال هاد ناقص 1 فاش نقسم هذا على ناقص 1 هذا الناقص غادي يطلع الفوق ويتحيد هذا الواحد هذا. دونك كتولي عندنا جذر مربع 3 ناقص 2. دونك هذا هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. هذا هو جذر مربع 3 ناقص 2. هنا اللي ما فهمش كيفاش سامبليفيت هنا بحال الا فاكتوريزينا عملنا ب3. الا عملنا هنا ب3 غتمشي 3 مع 3 حيت ما يمكنش ليا نختزل هاد 3 مع 3 حيت عندي هنا البليس. داكشي علاش خصني نعمل ب3 هنا وهنا، خصني نعمل ب3 هنا وهنا. الا عملت ب3 هنا وهنا هنا تبقى ليا ناقص جذر 3 زائد، وهنا عملت ب3 غتبقى ليا 2، وديك الثلاثه اللي عملنا بها مشات مع الثلاثه اللي لتحت. داكشي علاش بقات عندنا 1. اتفقنا؟ دونك وكنجي كما العاده وكنكتب لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون ولا دو ليكواسيون.
de l'équation est racine 3 moins 2. دونك هاد لا فراز هادي راه ديما كتعاود، راه باينه، ما نحتاجوش نكتبوها كامله دابا هنايا. دونك باش ندوز مباشره ليكواسيون اللي تابعه، حيت اختاريت هاد لي زيكواسيون كل وحده وباش كتميز كل وحده وكي دايره تقريبا كلهم مختلفين. دونك بالنسبه ليكواسيون اللي تابعه عندنا فيها فراكسيون، عندنا فيها كسر اللي هي عندنا اكس بلس 2 على racine carrée de 2 moins 2x égale à x. صافي. دونك هادو درنا بحالهم في الفيديو الاول، ولكن ما كانش فيهم الغاسين كاري. دابا هذا هو الفرق ما بين هذوك ديال اللي درنا الحصه الفايته. هادوك علاش قلت هادوك ديال الدوزيام اني والتخوازيام اني كوليج، حيت ما فيهمش الغاسين كاري. باش كيتميزوا ديال التخوازيام اني كوليج ديال الثالثه اعدادي، باش كيتميزوا على الثانيه اعدادي، هو الثالثه اعدادي زايدينهم كاينين فيهم لي غاسين كاري، لي غاسين كاري، وكان فيهم هذاك الديفلوبمون ديال باستعمال ليدونتيتي روماركابل في الحاله ديال الا كانت ليكواسيون دوزيام دوغري، دونك سكوند دوغري. دونك هنايا باش كما قلنا في الفيديو اللي قبل، باش نقدر نعزل الاكسات بوحدهم ما يمكنش لي نعزلهم وانا ديجا عندي واحد الاكس هنا في واحد النيميراتور، في واحد البسط هنا محسوب على هذا الكسر كامل. دونك شنو غادي ندير؟ خصني نوحد المقام في هذا الشيء كامل باش نتخلص من هذا الكسر هذا نحيدو. دونك باش نوحد المقام هنا، المقام هنا بالنسبه لهاد الاولى شنو هو المقام ديالها؟ هذه هي الغاسين 2، هذه المقام ديالها هو واحد، وهذه المقام ديالها هو واحد. دونك باش يولي عندي نفس المقام فيهم كاملين غادي يكون هو الغاسين 2. علاش؟ حيت واحد الا ضربتها في الغاسين 2 غادي تعطيني غاسين 2، واحد عاوتاني الا ضربتها في جذر مربع 2 تعطيني جذر مربع 2. صافي. داكشي علاش شنو غادي ندير؟ المقام واحد اللي غادي نديرو هنا هو غاسين 2، بمعنى هذه غادي نخليها كما هي اكس بلس 2 سور غاسين كاري 2 موان. هنا قلنا هاد واحد غادي نضربها في الغاسين 2 اللي هي غاسين 2 فوا 1 اللي هي غاسين 2. دونك حتى هادي غادي نضربها في الغاسين 2 تولي جوج اكس غاسين كاري ديال جوج ايكال. هنا عاوتاني هاد الواحد هذا غادي نضربو في الغاسين كاري ديال جوج. دونك حتى هاد اكس غادي نضربها في الغاسين كاري ديال جوج. علاش درنا هاد العمليه هادي؟ درناها باش باش نتخلصوا من هاد الدينوميناتور هذا، باش نحيدوه. راه شرحت علاش كنحيدو الدينوميناتور في الحصه الفايته، بحال كنضرب كلشي في الغاسين كاري ديال جوج. المهم اننا كنتخلصوا من هذا الدينوميناتور. شنو كيبقى لنا؟ كتبقى لنا اكس بلس 2 موان. هنا موان راه محسوبه على هذا الشيء كامل اللي كاين هنا. دونك الا كانت عندك هنا شي اديسي ولا كان عندك الجمع ولا الطرح هنا، راه خصك دير لي بارونتيز. دابا انا ما عنديش الجمع ولا الطرح الفوق، عندي كلشي ضرب، دونك ما غاديش نحتاج ندير لي بارونتيز. غادي ندير جوج اكس غاسين 2 مباشره ايكال اكس غاسين كاري ديال جوج. اتفقنا؟ دابا ملي حيدت هذا الكسر هذا عاد ولا ممكن انني نعزل الاكسات بوحدهم. هنا اكس ها هو كاين هنا اكس موان 2 اكس غاسين 2 اللي كاينه هنا، وغادي نجيب عندهم هذه شنو قبل من هنا بلس، دونك نجيبها لهنا غادي تولي موان اكس غاسين كاري 2 ايكال هاد بلس 2 نديها لهاد الطرف، بمعنى كنعزل لي فيهم اكس وكنعزل لي نومبر العاديين. دونك بلس 2 نديها لهنا تولي موان 2. صافي. دونك كما قلنا هنا باش نقدر هادو مثلا اكس ما يبقاش معاود ليا بزاف د المرات، خصو يبقى معاود مره واحده. داكشي اش كنعزلوهم بوحدهم. باش يولي معاود غير مره واحده غادي خصني نفاكتوريزي باكس. باش غادي نفاكتوريزي باكس هنا اشنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا هنا اكس فوا اش، هنا اكس مضروبه في واحد، دونك غادي ندير واحد موان الا فاكتوريزيت باكس هنا غتبقى ليا جوج جذر جوج، ها هي جوج جذر جوج. صافي. الا فاكتوريزيت باكس هنا غتبقى ليا موان غاسين كاري ديال جوج ايكالا موان 2. اتفقنا؟ هنا اكس فاكتور كنشوف هادشي اللي هنا واش ممكن نبسطو. هاد 1 ما يمكنش تحسب مع لي غاسين كاري، دونك غادي تبقى هي 1. هنا موان 2 غاسين 2 موان غاسين 2 اللي هي نقصنا جوج ديال جذر مربع جوج ونقصنا جذر مربع جوج اللي هي ناقص 3 جذر مربع جوج كتساوي ناقص جوج. دونك دابا هنا ملي بسطت هادشي اللي اونتر بارونتيز ملي بسطوه، دونك نقدر نكتب اكس ايكال مباشره
موان 2 حيت عندي هنا الملتيبليكاسيون، دونك هذا غادي يمشي لهنا غادي يولي ديفيزيون، دونك غتولي هي موان 2 مقسومه على 1 موان 3 راسين كاري ديال جوج. اتفقنا؟ دونك هنا ملي لقينا اكس هو هذا كما قلنا فيه راسين كاري، هاد لا فالور ديال القيمه ديال اكس فيها راسين كاري، والراسين كاري فين كاين هنا كاين في الدينوميناتور. باش نحيدوه من الدينوميناتور نطلعوا النيميراتور قلنا غادي نستعملوا ليكسبرسيون كونجوغي، دونك غادي نخدم هنا ليكسبرسيون كونجوغي. دونك شنو ليكسبرسيون كونجوغي؟ غادي نضرب هنا وهنا بجوجهم، غادي نضربهم في الكونجوغي ديال هذه المرافق ديال هذه. وشنو هو المرافق ديال هذه؟ هو 1 بلس 3 راسين 2. بمعنى شنو غادي تولي لنا هنا اكس؟ غتولي اكس ايكال هنا غادي تولي لنا موان 2 فوا هذا الكونجوغي ديالو المرافق ديالو هو 1 بلس 3 راسين كاري ديال جوج. صافي. وغادي حتى الدينوميناتور غنضربو في نفس ليكسبرسيون كونجوغي. شنو غادي تعطينا ليدونتيتي روماركابل اللي قلنا المتطابقه الهامه؟ ملي غادي نضرب هذا في هذا غتعطينا متطابقه هامه اللي هي كما درنا دابا في هذه اللي قبل، غتولي عندنا 1 او كاري موان 3 راسين 2 او كاري ايكال اكس. دابا شحال كتساوي اكس؟ هنا هذه غادي نخليها كما هي موان 2 1 بلس 3 راسين كاري ديال جوج على هنا غتعطينا واحد، هنا 3 او كاري هي 9 9 وراسين 2 او كاري هي 2 9 فوا 2 اللي هي 18 1 موان 18 اللي هي موان 17. صافي كيبقى لنا غا كالكول. دونك السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي هو هذا. غادي نجي وغادي نكتب علاش؟ حيت ما يمكنش ليا نسامبليفي هنا، مازال ما يمكنش ليا نزيد نختزل، غادي يبقى بحال هكا. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون كتبناها قبيله فرونسي كتبوها دابا بالعربيه. حل هذه المعادله هو ناقص جوج عامل لواحد زائد 3 جذر جوج على ناقص 17. الناقص مع الناقص غادي تمشي، دونك هاد الناقص غادي نسامبليفيو مع هاد الناقص غتولي على 17. اتفقنا؟ هادي بالنسبه لليكواسيون الثالثه. دابا غادي ندوزو لليكواسيون الرابعه. بالنسبه لليكواسيون الرابعه عندنا تما 2x moins 1 فاكتور 3 بلس x. هادي درتها غير باش نذكروا بهاد النوع ديال لي زيكواسيون قبل ما نديرو فيهم لي غاسين كاري. داكشي علاش ضفت هادي في هاد لي زيكواسيون هادو باش نتفكروا انه فاش كيكون عندنا البرودوي كيكون عندنا الضرب ديال جوج ديال التعابير. فاش كيكون عندنا واحد التعبير مضروب في واحد التعبير كيساوي زيرو، دونك يا اما التعبير الاول كيساوي زيرو يا اما التعبير الثاني كيساوي زيرو. هذه كنعرفوها من قبل من العام الفايت. دونك يا اما عندي الملتيبلي حيت عندي الملتيبليكاسيون، الا ما كانش الملتيبليكاسيون ما عنديش الحق ندير هاد القضيه ديال هذا كيساوي زيرو ولا هذا كيساوي زيرو، حيت عندنا الضرب. الا ما عندناش الضرب ما عنديش الحق نديرها. دونك شنو غادي ندير يا اما مباشره 2x moins 1 égale 0 ou bien ولا 3 plus x égale 0. يا اما هذه كتساوي 0 يا اما هذه كتساوي 0. اتفقنا؟ دونك هنا كيوليو عندنا دي زيكواسيون سامبل ساهلين كاع. دونك هنا 2x égale 1 ou bien x égale moins 3. دونك هنا x مباشرة هي 1 demi 1 sur 2 وهنا x égale moins 3. هنا في هذه الحالة كنكتب ليكواسيون admis deux solutions. Deux solutions sont les هما 1 sur 2 et moins 3. ولا المعادلة تقبل حلان ولا حلين هما ناقص 3 و 1 على 2. صافي اتفقنا؟
دونك هذه كتكون سامبل بسيطه، هذه درتها باش حتى الا درناها بالنسبه للغاسين كاغي هذه غير كتذكير باش ندوزو لهذيك اللي كتكون فيهم لي غاسين كاغي بحال هذا الشكل هذا. دونك نفس البرانسيپ ديال الخدمه، نفس الطريقه ديال الخدمه. دونك ليكواسيون اللي تابعه شنو عندنا فيها تما؟ عندنا فيها هذيك درناها، عندنا 2x plus 1 sur racine 3 facteur fois moins 3x plus 5 égale à 0. دونك نفس البرانسيپ. دابا عندنا واحد ليكسبريسيون نضربها في واحد ليكسبريسيون واحده اخرى ايكال 0. دونك يا اما ليكسبريسيون الاولى ايكال 0 يا اما ليكسبريسيون الثانيه ايكال 0 بطبيعه الحال. علاش؟ حيت ما يمكنش عندي الضرب ديال جوج ديال الاعداد عطاني كيساوي 0، دونك اوتوماتيكمون راه واحد منهم غادي يكون كيساوي 0. دونك اما 2x plus 1 sur racine carrée 3 égale à 0 ولا moins 3x او moins 3x plus 5 égale à 0. وحده من الجوج، اما هذه كتساوي 0 اما هذه كتساوي 0. علاش؟ حيت الضرب ديالهم كيساوي 0. دونك هنا هذا 2x plus 1 على غاسين 3 égale à 0. دونك هذا العدد مقسوم على غاسين 3، هذا التعبير قسمته على غاسين 3 عطاني 0. دونك اوتوماتيكمون هذا العدد غادي يكون كيساوي 0. ولا بطريقه اخرى هاد غاسين 3 الا ديتها لهنا، هنا لا ديفيزيون عندي مقسوم عليها، الا ديتها لهنا غادي يولي مضروب فيها. دونك 0 مضروبه في غاسين 3 هي 0. دونك هذه مباشره عطينا 2x زائد 1 ايكال 0 صافي. ولا بيان هنا عاوتاني هذه خصنا نعزلو اكس، هذا خلاص كنعرفوه موان 3x ايكال موان 5 صافي. هنا 2x ايكال موان 1، هاد بلس 1 دينا لهنا ولات موان 1. دونك x ايكال موان 1 sur 2. هنا x ايكال موان 5 sur موان 3 صافي. دونك هادي نقدروا نسامبليفيو بالموان اللي هي 5 sur 3. Donc les solutions de cette équation, les solutions de l'équation, de cette équation, de l'équation sont, on a deux solutions, les moins 1 sur 2 et 5 sur 3. ولا كتبوها بالعربية حتى هي حلي هذه المعادلة هما، عندنا جوج ديال الحلول، 5 على 3 وناقص 1 على 2. اتفقنا؟ هاد الجمله هاد لافراز هادي انت كتكتبها بالطريقه ديالك، تقدر تكتبها هكا، تقدر تكتبها بزاف ديال الطرق. تقدر تكتب هذا وهذا سون لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون، تقدر تكتب ليكواسيون ادمي دو سوليسيون، ولكن هذه الجمله راه ضروريه، راه لا بد. الا ما كتبتيش هذه راك ما جاوبتيش. الا ما كتبتيش عطيتي اللي غادي يقرا انك راه لقيتي الحلول ديال ليكواسيون اللي هما هذا وهذا، ولا لقيتي هذا الحل هو لقيتي هذا العدد هو الحل ديال هذه ليكواسيون، ولكن الا ما قلتيش هذا الشيء دونك راه ما درتيش لنا الريزوليسيون، ما درتيش لنا الحل ديال المعادله. دونك راه غير وصلتي لاكس وحبستي، دونك راه السؤال الجواب كيتحسب انه ما كاملش. دونك ندوزو ليكواسيون اللي سابعه. ليكواسيون اللي سابعه عندنا فيها شنو عندنا تما؟ عندنا 2x fois moins x plus racine carrée 2 fois racine 3x moins 1 égale à 0 صافي. دونك بالنسبه لهاد ليكواسيون هادي نفس الشيء، عندنا الملتيبليكاسيون، هادشي كامل اللي عندنا فيه الملتيبلي كاع ليكسبريسيون اللي فيها اكس وبينها وبين اكسبريسيون وحده اخرى فيها اكس بيناتهم ملتيبليكاسيون. دونك راه اما الاولى كتساوي 0 يا اما الثانيه كتساوي 0. الا كانت شي وحده الثالثه عاوتاني بحال هكا بيناتهم عاوتاني ملتيبليكاسيون حتى هي تقدر تكون كتساوي 0. دونك هاد الجداء، هاد الضرب ديال هاد ثلاثه ديال التعابير ما عطاوه لنا كيساوي 0 الا ولا شي واحد فيهم راه كيساوي 0. دونك هنا حيت عندنا هذه كتساوي 0 دونك 2x ايكال 0، هاد ليكسبريسيون الاولى ايكال 0، ولا موان x بلس راسين كاري 2 ايكال 0، ولا ليكسبريسيون الثالثه اللي هي راسين 3x موان 1 ايكال 0 صافي. اما هذه ايكال 0 ولا هذه ايكال 0 ولا هذه ايكال 0 او هذه
هذه كتساوي 0 او هذه كتساوي 0 او هذه كتساوي 0. دونك بالنسبه للاولى دو اكس كتساوي 0، دونك راه اكس كيساوي 0 مقسومه على جوج اللي هي 0، ها هي نكتبها 0 مقسومه على جوج. هنا موا اكس كتساوي هاد بلس غاسين دو نديوها للطرف الاخر تولي موا غاسين كاري 2، وهنا اكس غاسين 3 اكس ايكالا موان زان ديال الطرف الاخر تولي هي 1. دونك هنا اكس 0 على جوج هي 0، اكس ايكالا 0. هنا موا اكس حنا شنو بغينا اكس، بمعنى نضرب هنا في الموانزه غتولي هي اكس ايكال، الا ضربت هنا في الموانزه غادي خصني حتى هنا نضرب في الموانزه تعطيني غاسين كاري ديال جوج. هنا عاوتاني اكس ايكال 1 سور غاسين كاري دو 3. علاش؟ حيت الضرب غادي يتحول للقسمه، اكس مضروب في غاسين 3، دونك هنا غادي تولي مقسوم على غاسين 3، هادشي اللي هنا يولي مقسوم على غاسين 3. دونك هذا مزيان، هاد اكس ايكال 0 مزيان ما عندناش فيه مشكل. هنا اكس ايكال غاسين 2 ما عندناش فيها مشكل. هنا اللي عندنا فيه مشكل انه الغاسين كاري كاين في الدينوميناتور كاين في المقام، حنا خصو يكون عندنا في البسط ما يبقاش لينا في المقام. دونك غادي نضرب هنا في الغاسين 2 ونضرب هنا في الغاسين كاري 2. الا ضربت هنا غاسين كاري 3 باردون كنضرب في هذا الغاسين كاري اللي عندنا هنا هذا. دونك باش نحيد هذا الغاسين كاري من هنا غادي نضرب في الجذر مربع 3، وحتى هنا غادي نضرب في الجذر مربع 3. علاش؟ باش يتحيد لي الجذر مربع من المقام. كيفاش غادي تحيد جذر مربع 3 في جذر مربع 3؟ هو جذر مربع 3 او كاري اللي هو 3 صافي، وواحد في جذر مربع 3 هو جذر مربع 3. اتفقنا؟ دونك لي سوليسيون، دونك هنا في هذه الحاله هنا ما عطاناش دو سوليسيون ولا اون سول سوليسيون، هنا عطانا 3 سوليسيون، لي سوليسيون دو ليكواسيون. دونك هنا عندنا بزاف ديال لي سوليسيون اللي هما دو ليكواسيون 0 اي غاسين 2 اي غاسين 3 سور 3. دونك هادوك ثلاثه بهم راه دي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون، كلهم حلول ديال هاد ليكواسيون هادي، ولا حلول هذه، ولا تقدر تكتب باللي ليكواسيون ادمي 3 سوليسيون وعاد تكتبهم، ولا بالعربيه المعادله تقبل 3 حلول هي وتكتب الحلول، ولا حلول المعادله هي وتكتبهم 0 وجذر مربع 2 وجذر مربع 3 على 3. اتفقنا؟ دونك هذه كنظن راه واضحه. غادي ندوزو ليكواسيون اللي تابعه، ليكواسيون اللي تابعه اللي فيها الاو كاري. دونك بالنسبه للاو كاري ديما فين ما نشوف شي ايكواسيون فيها او كاري خصني اوتوماتيكمون نفكر انني خصني ديك الاو كاري ما تبقاش، حيت حنا ما كنقراوش دابا حاليا ما كنقراوش لي زيكواسيون سكوند دوغري اللي فيهم ليكسبوزون او كاري، ما كنقراوش لي زيكواسيون اللي الاكس ديالهم فيه او كاري. دونك نكتبوا بعدا ليكواسيون شنو عندنا فيها تما 25 5 اكس او كاري موان 30 اكس بلس 9 ايكال 0 صافي. دونك هنا عندنا اكس او كاري، حنا خصنا اكس ما خصناش هاد الاو كاري هذا. دونك باش نحيد هاد الاو كاري ديما فاش تكون عندي اكس او كاري تبان لي الاو كاري نفكر في اش؟ في الفاكتوريزاسيون. باش نحيد هاد الاو كاري نستعمل فاكتوريزاسيون. دونك هنا باش نقدر نفاكتوريزي هنا شنو نقدر ندير؟ فاكتور كوما ما كاينش اكس فيهم كاملين باش نفاكتوريزي به، حيت اول حاجه نشوف واش كاين اكس في كاع هاد لي تيرم هادو في هاد الحدود كاملين اللي كاينين هنا. هنا كاين اكس، كاين هنا، كاين هنا ما كاينش، دونك ما نقدرش نعمل به كامل. دونك غادي نفكر في شي تعميل اخر من غير التعميل باكس، حيت اكس ما قدرناش نعملو به حيت ما فيهمش كاملين. فكر في شي تعميل اخر. هذه باش كتفكرنا، هذه كتفكرنا في المتطابقه الهامه في ليدونتيتي روماركابل. اش متطابقه هامه؟ المتطابقه الهامه الاولى ولا الثانيه اللي هي دونك الاولى هي ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي بلس بي او كاري، التعميل ديالها هو ا بلس بي لو 2 او كاري. هذه بالنسبه للاولى. حنا هنا عندنا نقدر نكتب هذا على شكل او كاري،
هنا هذا نقدر ندير له ديكومبوزي، نفكو على هذا الشكل هذا. هذا حتى هو نقدر نكتبو على شكل 3 او كاري باش يتكتب على هذا الشكل، ولكن المشكل هنا مو هنا بلس، هنا بلس بلس. دونك شنو غادي نستعمل؟ ما غادي نستعمل المتطابقه الهامه الاولى، ليدونتيتي غوماركابل الاولى ما نستعملهاش، نستعمل الثانيه اللي فيها هنا الموا. علاش؟ حيت عندي هنا الموا. الثانيه بالنسبه ليدونتيتي غوماركابل الثانيه الفاكتوريزاسيون ديالها ما فيهش بلس، هنا فيه موا صافي. دونك داكشي اش نستعملو الثانيه. باش نستعمل ليدونتيتي روماركابل الثانيه كما قلنا خصني هذا لو نومبر اللي كاين هنا اللي فيه اكس او كاري خصني نكتبو على شكل شي حاجه او كاري. هاد او كاري هادي محسوبه غير على اكس، خصها 25 تكون محسوبه عليها، تكون فيها مكتوبه على شكل كاري بارفي، على شكل شي حاجه او كاري. وشنو هي لي او كاري كتعطينا 25 هي 5. دونك هادي غادي نكتبها على شكل 5 اكس لو تو او كاري صافي. ها هي دابا شنو هي هنايا؟ هي 5 اكس كامله، هي او كاري هي 5 اكس او كاري موا. هنا اول حاجه خصني نلقى هي هاد الجوج ديال ليدونتيتي روماركابل. هنا ها هي جوج مضروبه، هاد الجوج فاش خصها تكون مضروبه؟ خصها تكون مضروبه في اللي هو هاد العدد اللي هنا. شنو هو هاد العدد اللي هنا اللي عندنا هو 5 اكس. دونك جوج مضروبه في 5 اكس عاد تكون مضروبه في بي. باش نتاكد من هاد بي واش صحيح ولا لا غادي نشوف هاد الجوج مضروبه في 5 غتعطينا 10 اكس. 10 اكس فاش غادي نضربها باش تعطيني 30 اكس؟ دونك اكس ها هو كاين. دونك 10 فاش نضربها باش تعطيني 30 نضربها في 3. دونك اوتوماتيكمون هاد بي اللي كاين هنا هو 3. كنتاكد هنا في الثانيه واش هاد بي اللي لقيت هنا اللي هو 3 واش الا درت ليه الاو كاري ديالو واش يعطيني هاد العدد اللي ديجا عندنا هنا. دونك 3 او كاري هي 9. دونك هادشي اللي درنا راه صحيح. دونك 3 او كاري ايكالا 0. اتفقنا. كنكتبها على هذا الشكل، هذه الكتابه هذه باش كنقدر انني نعملها على هذا الشكل هذا. دونك دابا ها هو عرفناه، ها هو بي عرفناه، ها هو ها هي او كاري موا ناقص جوج مضروبه في ها هو هذا مضروبه في بي، وهذا بي هذا هو بي او كاري هنايا. هذا بي اللي هنا هو بي او كاري اللي هنا. دونك راه هذه التعميل ديالها هو هذا اللي هو موان بي او كاري. قلنا هنا هو 5 اكس موان بي اللي هو 3 دو تو او كاري ايكالا 0 بطبيعه الحال حيت ديجا عندنا ايكالا 0. اتفقنا. دوكا حنا كتبنا على الشكل. دابا ملي فاكتوريزينا شحال من مره ولا معاود لينا اكس؟ ولا معاود لنا مره واحده، ما بقاش معاود لينا بزاف ديال المرات. وزائد واحد القضيه اخرى ان الاو كاري ما بقاش لينا على اكس، ولات على هذا الشيء كامل. بمعنى ملي ولات على هذا الشيء كامل نقدر نحيد هاد الاو كاري هذه، ماشي بحال الا كانت غير على اكس بوحدو. دونك شنو غادي ندير هنا باش نحيد هاد الاو كاري هنايا؟ هنا كنعرفوا نورمالمون اغلبيه ديال الكلام شنو غادي يديروا في هذه. غادي يجي وغادي يدير 5 اكس ناقص 3 غادي يديرها مضروبه في 5 اكس ناقص 3 ايكالا 0 صافي. عاد غادي يجي وغادي يدير هذه ايكالا 0 او هذه ايكالا 0. دونك انت الا درتي هذه ايكالا 0 لاش غادي تعاود دير هذه ايكالا 0 وهذه هي هذه صافي؟ هذه راه هي هذه. دونك لاش غادي ندير هذه ايكالا 0 او هذه ايكالا 0؟ دونك اوتوماتيكمون مباشره هنا ما غاديش نحتاج ندير هاد لا ميثود هذه ديال البرودوي. مباشره هنا غادي نجي مباشره وغادي ندير 5 اكس هو 0 هو 0. دونك هاد 5 اكس هادي ناقص 3 كتساوي 0. علاش؟ حيت الاو كاري ديالها كيساوي 0. دونك راه هي بحد ذاتها كتساوي 0. دونك هنا كتبقى لنا هادشي سامبل. دابا 5 اكس كتساوي 0 موان 3 تولي بلس 3. دونك اكس كتساوي 3 سور 5. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون اي 3 سور 5. حل هذه المعادله. حل هذه المعادله هو 3 على 5 صافي. دونك فين ما تكون عندنا او كاري نتفكروا الفاكتوريزاسيون. فين ما تكون عندنا الاو كاري كنفكروا في شي حاجه سميتها الفاكتوريزاسيون باش نحيدوا ديك الاو كاري باش نتخلصوا منها باش نقدروا ديك الساعه نلقاو لا فالور ديال اكس. دونك دابا بالنسبه لليكواسيون اللي تابعه عاوتاني من بعد اشنو عندنا فيها تما؟ عندنا اكس بلس راسين كاري 3 au carré égale 2x plus 3 facteur h
اكس بلس 3. دونك بالنسبه لهاد ليكواسيون هادي بزاف ديال التلامذ اون فوا كيشوف شي حاجه بحال هكا ايدونتيتي روماركابل ولا كيشوف بحال هاد الشيء هذا كيمشي مباشره كيديفلوبي. ما عمرك ديفلوبي بحال هادو، قليل الحالات فاش كنقدروا نديفلوبيو هادو. علاش؟ الا مشيت درت النشر لهادي، الا مشيت نشرت هادي، الا مشيت درت الديفلوبمون مثلا، غتخرج ليا اكس او كاري، وحنا ما بغيناش اكس تكون فيه او كاري. وحتى هنا الا درت جوج اكس في اكس، الا نشرت هادي فاش نجي نشرها ندير جوج اكس في اكس غتعطيني جوج اكس او كاري. هنا اكس او كاري وهنا جوج اكس او كاري. دونك حتى ديك القضيه باش ان اكس او كاري تمشي مع اكس او كاري ما كايناش، حيت هنا اكس او كاري هنا جوج اكس او كاري، ماشي نفس الاكس او كاري. هنا اكس او كاري هنا جوج اكس او كاري. دونك الا جبت جوج اكس او كاري لهنا ما غاديش تمشي، ما غاديش تحيد، ما غاديش يكونوا دو نومبر اوبوز. دونك ما نديفلوبيش هنا. باش شنو غادي ندير هنا؟ شنو كنلاحظ بلي عندي اكس زائد جذر 3 وهنا عندي اكس زائد جذر 3، كاينه هنا وكاينه هنا. دونك الا هزيت هذا الشيء اللي هنا وديتو لهاد الطرف اللي هنا غتولي موان، ولا ولات موان ديك الساعه غادي نقدر نعمل باكس زائد جذر 3. دونك غادي هاد الملاحظه هي اللي خصني نكتشفها، بمعنى ان هذا غادي نخليه هنا اكس زائد جذر 3 او كاري، وغادي نجيب هاد الشيء كامل غادي نجيبو لهاد الطرف. الا جبتو لهاد الطرف غتولي موان اش موان 2 غاسين موان 2 اكس بلس 3 فاكتور اكس بلس غاسين كاري 3 ايكال 0. صافي. دابا ملي جبت هاد الشيء كامل هنا كما قلنا علاش جبتو لعندو، حيت لاحظت باللي عندي واحد الفاكتور كومان وعندي واحد العدد، واحد ليكسبرسيون كتعاود هنا. هاد ليكسبرسيون شنو هي اكس بلس غاسين 3، هي اكس بلس غاسين 3 غنفاكتوريزي بها. الا جيت نفاكتوريزي بها اشنو غادي يبقى ليا هنا؟ غتبقى ليا اكس بلس غاسين كاري ديال 3. علاش؟ حيت هادي هي اكس بلس غاسين 3 فوا اكس بلس غاسين 3. هاد الموا غادي نعاود نكتبها هنايا. صافي، حيت فاكتوريزيت هنا وها شنو شاط ليا. علاش؟ حيت هنا ما عندي جوج ديال اكس بلس غاسين 3 او كاري جوج مضروبين في بعضياتهم. دونك هنا الا فاكتوريزيت باكس بلس غاسين 3 تبقى ليا هادي اللي هي 2 اكس بلس 3. صافي، هادشي كامل ايكال 0. الا ما درتيش بارونتيز هنا مشيتي غادي هاد الموا هادي ما غاديش تحسب على هادشي كامل وغادي تغلط. دونك ضروري فاش كنفاكتوريزي باكسبريسيون كيبقاو لي دي زيكسبريسيون وحدين اخرين، ضروري الا كانت الموا نخلي الموا ونبقى ندير لي بارونتيز. دونك هنا شنو غادي تعطينا اكس بلس غاسين كاري ديال 3، وهنا نحيد هاد لي بارونتيز اللي كاينين لداخل. شنو غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا اكس بلس غاسين 3، هاد المعقوفه ولات قوس. علاش؟ حيت غنحيد الاقواس الداخليه اللي كاينين لداخل. غتبقى لنا اكس زائد غاسين 3 موا ناقص جوج اكس ناقص 3 ايكال 0. صافي. دونك هنا غتولي لنا اكس بلس غاسين كاري ديال 3. هنا اكس موان 2 اكس نسامبلي نبسط هادشي اللي كاين هنا. اكس موان 2 اكس هي موان اكس بلس غاسين 3 موان 3 ايكال 0. هذا ما يقدرش يتحسب مع هذا حيت هذا فيه الغاسين كاري. دونك رجعنا للحاله اللي درنا قبيله الملتيبليكاسيون الضرب ايكال 0. دونك يا اما هذا ايكال 0 يا اما هذا ايكال 0. دونك اكس بلس غاسين 3 ايكال 0 او بيان او موان اكس بلس غاسين 3 موان 3 ايكال 0. صافي. دونك هنا اكس شنو يعطينا؟ هنا اكس غادي يعطينا موان غاسين 3، ولا هنا موان اكس غتعطينا موان غاسين 3 بلس 3. علاش؟ حيت بلس غاسين 3 ديتها لهنا ولات موان غاسين 3، موان 3 ديتها لهنا ولات بلس 3. دونك هنا اكس ايكال موان غاسين كاري دو 3. هنا باش نحيد هاد الموان هادي تبقى غير اكس بوحدها غادي نضرب في الموان. الا ضربت هنا في الموان موان زان غتولي اكس ايكال، الا ضربت هنا في موان زان غتولي غاسين 3، هنا في موان زان غتولي موان 3. صافي. دونك لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون ديال هاد ليكواسيون هادي هما هاد الجوج هادو موان غاسين 3 اي غاسين 3 موان 3. اتفقنا؟ كنظن الفاكتوريزاسيون راه باين. هادشي راه درناه في الدوره الاولى. داكشي علاش درنا الفاكتوريزاسيون ديفلوبمون في الدوره الاولى، حيت غادي نستعملوه بطبيعه الحال هنا وغادي تستعملوه من بعد، ماشي غير هنا، في بزاف ديال الحوايج من هنا لقدام. دونك بالنسبه ليكواسيون اللي تابعه باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف، بلا ما نكتب هاد لافراز اللي كتكون في الاخر هنا، حيت كتبناها وعاودنا كتبناها. دونك بالنسبه ليكواسيون اللي بقات لينا دابا اللي فيها اكس بلس 1 او كاري
إيكال 3 موان 2 إكس أو كاري. صافي. دونك هادي نفس الشيء هنا. الا مشيت تدرس الديفلوبمون، الا نشرت هاد المتطابقه الهامه وهادي حتى هي نشرتها، غتعطيني اكس او كاري. هنا تعطيني جوج اكس او كاري. ملي غادي نشر هادي تعطيني وحده منهم هنا جوج اكس او كاري. دونك اكس او كاري وجوج اكس او كاري ما غاديش يتحسبوا مع بعض، ما غاديش يكونوا دو نومبر اوبوزي، ما غاديش يعطيونا زيرو ملي غادي نعزلوهم لهنا. داكشي علاش ما غاديش نديفلوبي، ما ننشرش. دونك شنو غادي ندير؟ نفاكتوريزي. باش غادي نفاكتوريزي خصني باش اول حاجه باش نقدر نفاكتوريزي غادي خصني نعزل هادشي كامل، هاد الطرف هذا يكون كلشي في واحد الطرف. اشنو غادي يبقى لنا؟ غتولي لنا اكس بلس 1 او كاري موان، وهادي نجيبها لهنا غتولي موان 3 موان 2 اكس لو تو او كاري ايكال 0. علاش جبت هادشي كامل هنا؟ باش نشوف باش نقدر نفاكتوريزي. بالنسبه للتعميل الفاكتوريزاسيون ما كاينش واحد العامل مشترك بيناتهم. دونك غادي نفكر في اش في ليدونتيتي روماركابل، نفكر في المتطابقه الهامه. المتطابقه الهامه اللي غادي نستعمل هنا فيها جوج ديال لي تيرم، فيها جوج ديال الحدود اللي هي هذه بطبيعه الحال ا او كاري موان بي او كاري. هذه التعميل ديالها الفاكتوريزاسيون ديالها هو ا موان بي عامل ل ا بلس بي. هذا هو التعميل ديالها. دونك شنو هو ا هنا وشنو هو بي؟ هذا هو ا وهذا كامل هو بي. ها هو ا او كاري موان بي او كاري. دونك الفاكتوريزاسيون ديالها التعميل ديالها هو هذا. قلنا ا موان بي. فاش كتكون عندي اكسبريسيون مع اكسبريسيون من الاحسن ندير لي بارونتيز. دونك غادي ندير بحال هكا، غادي ندير اكس بلس 1 هذا هو ا موان بي اللي هو 3 موان 2 اكس، وعاد نسد القوس الكبير ولا نديرو معقوفه بحال صافي. فاكتور اش مضروب في اش ا بلس بي بحال نفس هادشي اللي درنا هنا ا موان بي. دابا هنا ندير ا بلس بي اللي هو اكس بلس 1 بلس 3 موان 2 اكس. هادشي كامل ايكال 0. دونك ها هي ا موان بي ا بلس بي. اتفقنا؟ دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نحاول نحيد هاد الاقواس اللي لداخل. باش نحيد الاقواس اللي داخل هذا كتسبقوا سين بوزيتيف، الاشاره اللي قبل منه موجبه، دونك غادي تحيد ما عندناش فيه مشكل. اكس بلس 1 هذا كتسبقوا اشاره سالبه، دونك غادي تغير لنا داكشي اللي لداخل. هاد المو غادي يدخل، غادي تولي موان 3 موان غادي تولي بلس 2 اكس. صافي. هنا هذا قبل منه اشاره موجبه، دونك اكس بلس 1 قبل منه اشاره موجبه بلس 3 موان 2 اكس ايكال 0. صافي. دونك دابا شنو بقى ليا ندير؟ بقى ليا هادشي اللي اونتر بارونتيز هنايا نبسطو باش ما يبقاش ليا اكس معاود بزاف د المرات تما. نبسطو. الا جيت نبسطو اكس بلس جوج اكس هي 3 اكس بلس 1 موان 3 اللي هي موان 2. هنا عاوتاني اكس موان 2 اكس هي موان اكس 1 بلس 3 هي بلس 4 ايكال 0. صافي. دونك رجعنا لهذيك بحال الاولى كاع اللي بدينا بحال هذا الشكل ديال الملتيبليكاسيون. دونك 3 اكس موان 2 ايكال 0 ولا او موان اكس بلس 4 ايكال 0. دونك هنا تعطينا اكس ايكال موان 2 نديوها لهنا تولي جوج مقسومه على 3، وهنا غتعطينا موان اكس ايكال موان 4. دونك اكس ايكال 4. دونك لي سوليسيون حلول هذه المعادلة هي 4 و 2 على 3. لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون سون 4 et 2 tiers 2 sur 3. اتفقنا؟ الفيديو الجاي ان شاء الله الحصه الجايه غادي ندخلوا فيها لي زينيكواسيون، غادي نشوفوا الريبريزونطاسيون ديالها سور لا دروات ديال لي سوليسيون ديالهم على لا دروات غرادوي. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله لي زينيكواسيون باش ندوزو لي بروبليم ان شاء الله. والله يوفق الجميع. بون كوراج.